خاطر ماشي نصح الشرائط يتصحى اللغه لو تقصي ربما غادي لينا من بعد شويه اش يجوزنا غادي يهلو يعني انسان يجوز مقارن يعني اما الابل اما مقارن يعني الذكر يعني القري مقارن يعني الغبان ومقارن كذلك الغنم يعني الغنم ما قادش يسمى ذكريه ما تساوى ما ذكرواش ما يكشم يعني ثلاثه الاصناف يجوز اصبح شخص السن لا الاصناف تاعي اتفقنا يعني مسنون يجوز وكنا ذي الاضحيه اكيد يعني دنا ما إلى ذلك إلا جاتنا وقف ولا حدث على كل حال الفقهاء الصحراء الزمان اللي يضبط وقال العلماء كذلك إلا قال يصوب خمسة يسقوسن يوكدوي ماني خاطر لنا كل ما نرنو يعني يعني الدابة يجينا عيني يون يرنو العمر أتجينا ذات سقوات أرسل سقواتن ثلاثة خمسة سقواتن هكذا يعني دنا يوكنا أسيدي الأوفية يجي الشرعي تجوز وكتحل وكدير لا جور من السنه المؤكده 20 سنه. اشياء فرق باش عبد الرحمن السؤال ويسال مثلا محمد ناطقين فرنسا نتصور بسلام زحمه يعني وزمتنا غير غرب ماشي فرنسي وزني غرب لي نتمرني اكيد سعيد مسقسين بزاف بالك هضرت شتور انا معليش الحكمه اللي فرض ربي يعني تلقى اصدق كي صدق يا يود مربي يكرينا يخف العيد عارف اليون العيد بارك الله فيك بارك الله فيك الحكمه دائما كتولي اين ربي شرع الحاجه قرض المسلمين قرحانا من بينهم يعني ابن تيميه قرض ما شرع الله شيئا ولا وضع سنه الا من ورائه حكم ما إلا ربي شرع هذه الحاجه نعرف كاين الحاجه ربي يزرع اين الهن يكون يزرع بلي تصل الهن يقلا داخليس ما إلا إذا ربطنا منين غادي لقى نضحي عندي ضحى أنا مزورة أنشتي إيثار الحكمة تنزور من ندى شو الأضحية شو العبادة أما زون يقرني تربيع الظل من دينا من بصح ماشي سينا فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر الظل يا ربي الزلو قرب ربي يعني إذا قرب أن قرب ربي أخاطر وين قال في العلماء شو الأماني الأضحية يعني ضحى كان حاجه يغنينا الغرب تنزور لنا وين نبدا ديالو 3 4 5 مليون يعني تصور كذا كيجيو ولا ديوني تاع خاطر يبغي الحلال اني تصور وين يضحى وين يزرع المنايس خاطر نجد الحكمه كنزورو سيدنا ابراهيم الخليل يضحى في النيس كيف الناس ربي جربيه يعني يصبح يسميه يقبل هذا يضحي في النيس اش الدنيا وين سنه باش ربي يضحي ما الا وين يوقف يضحي يدير النيس هذا يزبد يصدق الكيز ما يبنوا هم الجماعه يبنوا اللاكو يبنوا ان يعاون يعني مغبان خاطر يوالف الصفو ويعرف دار ما يدري من ويتزور سوى كنعم اللي يتعلم اللي يسين اللي يلمن اللي يضحي ويذم ربي سبحانه اخطر انت غادي قيما لو كان نروح انا يعني قيما انا يدخل من الخير هو كنا نتعلم ونعبد تجي الحكمه تدور كيف الناس قال المسلمين هو كان بنمشي شويه من مغبان خاطر النبي صلى الله عليه وسلم يقارد كلوا وتصدقوا اتشم يعني في الأضحية كاين وين يعني يتزلم ولكن صدق ما في مغبان تلاقيو في القصة سيدنا عائشة اسمي نبي وشبيح يعني يزلا خاصي يسكن الثلث الفقراء ثلث النظام انتيار ثلث النظام كيف يشرى يعني الصحابة يتحمل الهدية يقيم الثلث يوم من الثلث يعني انتيار يوم كان ثلاثة مونيك جا سني السيدة عائشة يا رسول الله تجينا كان يتسلسلي أنا يوموني ثلاثة يمون فكر سيني مورن لا يعد الجير نيس نديوش ليح إني ياس الجير سيني مورن يون اللي روحان يفكاز المفهوم القرآن إني سيني نصدق قيما أين نفكا وكنا حمل المدن قيما أين نتشاي روح نفكانا ربي لا جرى نفكانا وإلا تنتشاسا أتجي المفهوم مقرحا وقال الحكمة تسنى أنصدق وش نقرا لك لاقين كوني كان أنصدق في قال يعني المغبان وقال سعنا راي وجلا وقال يعني ولا خصا وقال أمر والسين والثلاثة وكان ديفان كوني جين سلمان خاطر ما جاوش يعرف فينا إني يسنى ربي الكيون تسنى عيودات العيسى مقران العيسى مشطوط العيسى مقران فرحان جمع عندك الناس وشولي في جرده نفدا تدوي تجي
ماشي مع ندير كل امشي قال كيقول لي ولي التيلين اكيد يخدم القضيه الدايرين اكيد ادي مع ندير كل ايوا كاين الحكمه ثم مدل شويه لا يعني يوهورني ساعه شويه الفرق مني ثاني كل هذا سماحا وقت العيد اسمي الفرح هو كان ولاد السينما في جماس ما يهدر راه الناس اللي غادي يهدر يدير ولاد انا السماح الوالدين يوم ما يلا كان يسمحي ما الوالدين يغلط وكذا الحكمه العيد الدويه عطات الامور يلهان عرفتي اللي تولي بلي العيد وكمل حملا ينسلمن حملا اذا ماشي ذاك السمكان ماشي ذاك كان ولكن المعونه ديال كدلنا يجي تساوي العيد بالحد يعني يلهان مليح مليح مليح. السؤال ويسلا دائما بعد ريكاري العيد يخت العيد قمت مع كمال بدري قصيد ديك ولا ديك بكا لك هنا ماشي ذاكره كان دايما الناس ساكن العيوبات انا و يرض الشوني ترض و عم زولاش و يسعى تصطيد ديك ويا بتجديد وكذا انك ماذا بيا كان شي تقعد الشرعي الى عيوب اي تجن اي نزلت لي وتفضلت توافيت وسحرت الدنيا باللي بارك الله الاضحيه بارك الله في الحاج تجي اعتواري ونسقسين يلا خاصو يسرى يعني امشي بالزوار اول ما تفكر ربي الحاجه تفكر الحاجه يكمل حاجه تحملوا ربي ينادي يعني لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ينادوا التوبه على الايمان على الخير يصحن انا نفكر الحاجه الهان وجه ربي سبحانه يون الزكاه ومغفول السكر الحاجه الهان اتقرب ربي الحاجه تحملوا فاش يجي مسلمون قارن لنا 4 العيوب يدي يذكر لي صافي من هذا 4 العيوب باقي دقيق من العيد انا قلت ديالنا حاجه اي ضحيه وين اي يعني قلت العيد 4 العيوب باقي وجوزنا راه مالا اطول الاوبشن اللي باقي يعني تقبلها ربي سبحانه امزوز الحضاره خاطر الحضاره سين لا قنتي كملان تنزور الناس اللي تصلم سجل العوره والبين عوروها العوراء الزكين يعني يصور يعني تروح شي طيف تدرغل يوسف اذا سكت الزوج ما الا يوسف اثني يوم نسقسك كي سقسني داك اللي ديك ولا يوم نايا ثاني قلت داك اليوم سنه يوم خاطني وشويه يا ما يوسف انت يا صغر الزوجه خاطر المسلمون قارن صفات الحريم ثاني الطيف حتى جات صفات الزوج وكان ديوال ذاك السوق كان سكت الزوج بين عوروها ماشي ساعه شويه كذا خليتها لا تبان بلي اثنتي عما تروح تطاقيت تجي تقول العلماء ننزل السمس ننزل إما ما روح في سنف إيفان ما لا يستطيع يعني تروح في سنف وزوجها في سنف نبي تعرف المريضة التي يعني مرضها بين مرضها كين مليح كين هي تاع الهلاك الجرب كدي الحب يبان انك كدي فوكسوميس تجي كذلك وزوجها تجي دي سنف في 3 إقامة العرجاء في ذاك جديد يعني تعب ربما تفضل سيني يعني ضرنيس مشطوح نفسيا الساعة من عيب ذيك ضرنيس مثل الحو تبان بين عرجوها مايلة شوية كانت كاين علاش ولكن مايلة تبان في الحو شكلي وزوزارة ولا قرا في 4 كذلك كان ديالنا النبي صلى الله عليه وسلم يقاد الكثير هذه كان يضعف مليح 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 راني ما تذكر اني قلت نحيفه يعني تركب ولا بيس تجي ولا قادر حني وسيس خاطر ما ممكن تعرفين سكواتين 3 ما الا اذكر تغلي تجي تجدار وكنت تسكب يا ربي سبحانه ما الا فنتنا كذلك كاين الزونيس يمزون ما الا ورثنا عندي قال كيتورا على قندك انا ويجيب كروه يجوز ولكن مكروه هو الشيون العلماء قال ما الا وبعد ميشكار نصح ما الا ثاني واحد بلا الشيون يجوز العلماء ولكن الافضل دائما اللي يستعمل الشيون في لا يطرحين ما الا يرد تصيب بوتي لكن يجوز كذلك ما عليش ولاش ما يبقى مكروه ما الا من نوغا مازال يزمت ويجوز ما الا مازال يزمت صحت الضرورات اني مازال وجو لقات وجدت واحد الصدر هو ما يقول لا ما الا يقرا كجيت يعني 30 ما يجي نقول مني وين كذلك الحج يجوز ولكن لقد نشير بالافضل يعني العلماء اتبنوي سعي وكل اللي قال كيجيتوا الشروط يسعوا كل الامور يلاقل يوكلنا نضحي الحج يكمل يا ربي سبحانه وربي سبحانه تولي زايد ولا النيه انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى ولا النيه نلعب يحاول من ربي كما يضحي حاجه يغزن يشتهي هو كاع ديال العيوب ولا قناع من ديال التضحيه
يعطيك الصحة شيخ عبد الرحمن. هذا نحسوا الوس 4 مليون راه أمثلة في خلات وأمثلة أفلام. نعم. ومثلا نجيب المطاقم بومردات يتقصد في أحكام العيد جد قارب شرعي العيد ذا جود الأدب بينك. نعم. جود قيومة العيد العيد القرآن. العيد القرآن خاطر إلا كان الأمور يفصل. نعم. إلا حاجيك خص العيد القرآن تبارك الله فيك. العيد نعيد العيد والسنة العيد تبارك الله فيك. ما من فضيل 3 حوايج ثلاث الأمور تنزل في الحج اللي كنزور باليوم العيد العيد ربي عز وجل العيد يعني اليوم ذات يحمل طاقة ربي سبحانه. اللي بينا في ديون الحديث إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر. يعني العيد ذاته يسعى العظمة يسعى يعني الشان ربي سبحانه. فاش يقول لك ديننا ولا قرا لا كلشي واش تاجي خاطر الذي اذا ميداني مسلم مسلم ذات يسلك وستن النظام. أنا مدنا نفس الساعة الأفضل يوم عرفة الأفضل. فاش تجي ندير مسلمون أخيرا خاطر قلت يزور يوم عرفة. يوم عرفة كيف يوم أعظم يوم كذلك عند ربي تسميح الذنوب يتكفر الزكاة ديال يوم العيد. يوم العيد هذه ذات أمطرح وربي سبحانه يستانس صاصم وقال السنن الآداب تنزوروس بضافة من الناس أمرنا قال الصحابة من بينهم أنس بن مالك قال أمرنا رسول الله أن نلبس أفضل وأجود ما نجد. أن اللبس يلهن اللبس يعني شبحن اللبس العالي أنا درجة أنا تنصف أنا مقطر أنا مشطوح أنا مضيء نشبح إلا كنشبح إلا كنبان في العيد ليه شبح نروح نشبح أسلي دوك كلا وكأس ماشي صباح كنعتمد لكن يوم ساسني تقدر تقول إن إخوة نضع أجود الطيب الذي نجده الريحة وكيلهن أنا العطر أنا العطر وكلا نزور والسن بصاص كذلك إلا والسلام يغاد أطري العيد يوكل شوية الأضحية شوية كامل ينزل يدم شوية تسعة نخدم نكون هكا تسعة وكان هذه قرب ربي يشكر ربي خاطر نزلنا فيه ذكر الله وفيه ذكر كذلك فيه أكل وشرب. الأمر والثلاثة النبي صلى الله عليه وسلم يجي يخدم ويحمل يخدم يلي تظل تستمر من ذنك يحصل الشاعرة يتصفاك يجي القاعة ديال البرباك يجي تمرض يوكل من الوليد بالقراءة السبيدات العيد مدلوك فرحان يصفوا ولاش يصفوا فولاد يصفوا من القرحان اللي خاص نفوا مثل العيد فرحب وريد بالفرح نوقف العيد ماشي بالزوقة العيد العيد ربي يحمل على الديوالي الدكل يحمل الديوالي تواشوا من فوازير كل وكل الحمد لله ولا دراج تغندليج ولا تفون العيد كذلك حمل رفض منه كذفون كذلك النبي صلى الله عليه وسلم اللي يقرب تبادل التهاني للصحابه قال تقبل الله منا يقبل ربي المغفرة ودي بالادب مطرحا للعيد لأن يخدم النبي صلى الله عليه وسلم كذلك يطرق يوم فريد يتوالد في فريد النظام خاطر الملائكه تصب وانتم يوكل الشهادة الملائكة السلعي ذاكي أفاقي طلبة المغفرة طلبة السماح يسلمن أفاقي بزاف ماذا ياخذ يونو فريد أديوات يونو فريد النظام يوكل الكفر الملائكة يستغفرون إلى المؤمنين وقال لك بالاداب هكذا كان الغسل تزيد من النار هذه شوش فاكني صباح وقبال يروح لكن العيد ودي غسل يوم العيد السنه اللي صارت من يداوم في الناس هذه وفي الشباب هذه وين النيه هذه غفر هذه سماح هذه ولي نسمن هذه يبدلوا كل مقام التهاني الكل هذه قبل ربي ان شاء الله وان شاء الله العيد تقول تجيب اي خلف من عياد النظام اي صحني وهورني نسلمن هذه وين البركه ان شاء الله كيف مناطق الجزائر كيف مناطق القبائل في الخصوص ان شاء الله. يعطيك الصحة الشيخ عبد الرحمن في الناس حضرتك خاصكم تدوي فعلا تمثل اخر في العيد ناريخ في العيد او تلفت يعني الاحكام تشرعت باش ولا كنخدم العيد. قبل نسالي نوبه دابا تمثل لادريس الايميل نوبه tv4.tv.z الى ثاني يشبح الى عدتنا تعرفني نسوي تولي لنا العيد العالم العالم يكون شرعي ان شاء الله العيد السعديه العيد المربوح غير وين الخير اجي الخير اجي جند المناسبه باش تولي تتهادوا يدوروا اديو غير هنا تموت اديو غير الخير امني اللي ولدي تدور بقاو على خير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.